كما قلت لكم، لا سلام لا كلام، نوض نجري وجدت روحي parce que اليوم راح نشوف اللي ربحوا المرة اللي فاتت. جاو 3 personnes، تاع ادرار ما جاش، جاو تاع معسكر، مديه وقسنطينه. راني حنمد لهم les cadeaux تاعهم، قولوا له bye. انا وين الجماعة وصلوا، انا وصلت. شوفوا هادوك هما اللي ربحوا. اهلا، ça va؟ Alors مولات الايفون is here، ماهيش حابة تبان، جات avec son frère. بصحتك. حاجة زينة هذه. والدو جاي يدير الخاتم et تاع المديه جات هي، bon جات هي بنتها، son mari et son enfant، جاو كاع en famille. ما قدرتش نوري لكم، كاين deux femmes ما بغاوش يبانوا. سيري خصني la connexion، imaginez كوسمي كامل مغلوقين، كيفاش دير؟ بنتي سبحان الله ديال ça fait plaisir والله العظيم، parce que انا قالت لي حتمد بشحال. مني تقول imagine عيط لواحد من برا كان جايز فاميلتي هو، قلت له تعيش روح partager لي، قال لي والله غادي نلعب بابجي والله ما نعرف. قلت له تعيش، ما قال لي يقولوا لك حظ موفق ولا لا؟ قلت له والله غير ربحت، تعيش. وليت هكا نحب، بعثوا لي commentaire. بنت لي بنت لي بنت لي بنت لي. ايه شفتهم les commentaires، وحده مسكينه قالت لي والله غير قاعدة نقول صبري شوية. même هي طولت شوية باش يفهم. même هي طولت. انا طولت بزاف. هادو قال لهم لي بس نصحكم وحدكم. ان شاء الله المزيد. انا بعد ندعى فيها لا بلا ولا بلا خاطر ولا بلا. والله صح نحبوك والله، عجبتنا parce que دايرين شغل زي شغل متفتحه. نفرح كي يربحوا وحدين vraiment يتبعوني، تغيرني نقول يا ربي ما يربحش واحد جا دوكا بالكورة. صح. لايف. يعني والله نتبعوك، surtout كي خرجتي الجديد تاعك. انا اللي نشوف والله من بنتك كي تبكي. ايه ما تخلينيش كل شوية تحبسي لي الانستغرام، parce que نشوفهم هكا الاخرين يقول لي حبسي لي، نقول له والله غتخليني هاد الخطرة كي ربحت قال لي لا ضروري نتبعها. المفيد ما بنش parce que ماما هنا وياسين هنا جاو اليوم، donc je voulais profiter معاهم شوية، c'est pour ça mais je suis là bien sûr. جميعا عندي خبر مفرح، البقرة على الانستغرام، يعني غدوة لونسي لكم le concours تاع الايفون تاع الذهب تاع 24 قيراط. متحمسين ولا لا؟ لازم نشوف نسبة حماسكم كمان. Alors جيت نحكي لكم على le produit اللي حطيته في وجهي، هاد le produit ال magique، وصح magique، اسمه Magic Dream. حطيته في بلاصة ال fond de teint parce que على بالكم بلي انا انسانه ما نحطش ال fond de teint بزاف، c'est vraiment rare الا كان عندي événement ولا عرس باش نحطو. هاد le produit مخدوم بال vitamine C، vitamine E، بال collagène، يوحد لون البشرة، يبيض في 10 ثواني. دوك نوريكم produit سحري، en plus يحمي من اشعه الشمس. خلوني اوريكم، est-ce que راكو واجدين؟ et voilà، شوفوا la différence بين اليد هادي واليد هادي، ça n'a rien à voir، غير في 10 ثواني. c'est un produit اللي ما يتاثرش بالماء، تقدروا تغسلوه غير بالماء ما يتنحلكمش، ديروه في يديكم، في les coudes تاعكم، في وجهكم، في les zones intimes، وكي تستعملوه 41 يوم على بعضها يمد لكم résultat دائمة. c'est un produit اللي يدير وقيله يدير 170 180 190، والله ما على بالي exactement، mais حبيت برك نقول لكم حاجة parce que la dernière fois كنت نمشي في ال cosmétique شفت وقيله كاين واحد ال produit شبالو كيما هكا، donc ثبتوا روحكم بلي هذه هي la beauté، ديروا بالكم كي تكونوا حتى Magic Dream. Et voilà، merci. نحن رواحي دار الحمام فين لكم. ميرسي. العقوبة الايفون واحد اخر، تزيدينا ايفون واحد اخر. بالك. هاي ما على بالك، زيروا رواحكم، قلت لكم بالك.